حاولت بكل جهد انه اسوي قائمة باسم ائتلاف كرد بغداد. هذا كان يعني في فكري. بعدين جمعتهم 32 شيخ ووجيه وقلت لهم اسوي لكم قائمه، ويمكن كلفه القائمة بحدود الاولية 60 مليون، واللي يجيبون دعمه. بس اني ما رشح، لان اني يعني اللي يعرفني وقرايبي واصدقائي يعرفون انا مريض، يعني علاجاتي هوايه، يعني لي مشاكل بالقلب وسرطان صار عندي بالعظم والى اخره، وعمري ما يسمح انه مشافى ان شاء الله. الله يخليك. عمري ما يسمح انه اشتغل بهالموضوع هذا لانه متعب كالروحه والجي وهاي. لكن صار اصرار، قالوا لا، انت هسه تجيب لنا قران نحلف عليه نعطيك. ما يعني ما احلف احد، انتم تبون رشح رشح، بس يعني ما اريد احد يحلف قدامي او شيء. اللي نلتقي بيهم للامانه يعني هاي يعني سؤالك جدا يعني جيد، كل اسئلتك ان شاء الله جيده، بس انه شلون يثق بيك؟ هو اذا ما يعرفك او ما قاعد وياك بالتاكيد ما يثق.